العجينه دي ازاي ولا تبقى عباره عن ايه؟ قولي شكلك شاطره. قولي سيبوها بتسيبوها ما تنشف زي دي كده، بتسيبوها ما تنشف زي دي كده اللي هو حاططها دي. بس الطعميه بتاعتك صغيره قوي. طب احمر اللي هو اللي اسمه حمر ده اللي ايوه. بتعمل ايه انت كده؟ بتعمل ايه يا ياسمين؟ تسودي ليها عشان تنظف تنظفيها. طب يلا فودي كده وريني. بعد ما فوتي مين بعد كده بتعملوا ايه؟ طيب كملوا يلا. ايه ده انت رايحه فين كده؟ رايحه البيت. رايحه البيت بايه؟